بسم الله. غنصايب واحد الكرواسان، ونصايب واحد الشكلاط باش نعمرها. ما عنديش كاس الحليب، كاس ديال السكر، وكاس ديال الحليب. بعد ما خلطناهم غادي نديرو كاس ديال غبرة الشكلاط الخام، مارغرين، ندير كاس ديال الزيت. تقريبا خرجت لنا قرعه ديال الشكلاط. عندي العجينه المورقه بدون الزبده، ندير هذه من بعد غادي نقطعها، نخليها هكا. عندي الكاوكاو واللوز الكركاع كلشي مطحونين. الكرواسه ديالنا طابت، غنبدا ندير لها شويه العسل باش كيحلها هكا.